اتفرجوا سيدي. هاي كلمت ياسين يا اخي؟ كلمت. هذيك salle des fêtes. صور ستار، صور ستار. هاي ستار. هاو الكرتوش الحي. اسمع سيدي، هاو لهنا لهنا هاو. وش بيه طق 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 هكا؟ هذا مسدس صغير هذا. هذا يظهر لي مطاط. مسدس. وينك؟ شكون تطلب ياسين؟ ياسين استقشعنا يا ياسين باش تشعلوا لكم ستيك بالرسمي. يا ودي ستار تشعلت، البنوك الكل شعلت، شعلوا الكهرباء. توا قدام ال salle des fêtes شاعله ماكله بعض. عاد شو اسمه تو كرتوج يودي ماكل بعضها في دارنا تو ما تحكيش. وين انت يا ياسين؟ ستيك. واكل bâtiment جديد. اي ستيك هو. تفرج تفرج تفرج. يا سحايبي يا سحايبي. اي باي اي باي باي. خليك دار الحزب وستيك والبيسي. دار الحزب؟ ستيك والبيسي. باهي لحظة. شكون مشكل؟ نطلب استنى. عندي النمر اللي طلبتك منه وين؟ برشا بلات، لقيت بلات. لقيت زوز. اللي طلبتني منه باش جيت كل واحد.